لا إله إلا الله. هنا على هذه الخريطة نرى الحجرة التي هي على يسار الباب المقابل للباب الرئيسي. على يسار الباب رقم 5 وهو الباب الشرقي البحري، على يساره من داخل المسجد توجد الحجرة التي تم دفن الخديوي إسماعيل بداخلها، ويشير إليها السهم الآن. الحمد لله من القاهرة. الحضرة بتتعمل ولا واقف عشان تطول يعني ما فيش من امتى؟ ساعة الطول. يا الله، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. قبر الخديوي إسماعيل. طربوش دليل على أن المدفون رجل. دي تسمى الكرارة أو الكرارة، وهي من الأحجار الكريمة. أما الرخام مستورد من إيطاليا. البوابات على شكل عصر عابدين. البخاريات فيها أسماء الله الحسنى، واحدة فيها والتانية خالية تماما. السلم تحت رجلينا والنزول للمقبرة. آيات القرآن الكريم: لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار. قبة بيضاوية منبعجة من الجانبين. قبة غاية في الروعة. باب مطل على المسجد، وباب يمين الداخل من الأبواب من الباب الملكي الخلفي. استطاع إبراهيم أن يعزل والده محمد علي في سبتمبر عام 1848 بدعوى أنه قد أصيب بالخرف أو الزهايمر. انفرد بحكم مصر، ولكنه لم يستمر أكثر من 90 يوما حاكما لمصر منفردا، حيث مات في نوفمبر 1848. تولى حكم مصر عباس الأول. عباس الأول هو ابن طوسون باشا. طوسون أكبر من إبراهيم وهو من أبناء محمد علي. كان عباس يكره عمه إبراهيم ويكره بالتبعية أبناء عمه، ولذلك لم يظهر لهم ودا وأظهر لهم وجها غير طيب في المعاملة. وبعد أشهر قليلة في أغسطس 1849 يشتد الصراع على ميراث محمد علي، ويضطر إسماعيل وبعض إخوته وبعض الأمراء مغادرة مصر إلى الأستانة. وهناك يعين السلطان عبد الحميد يعين إسماعيل عضوا في مجلس أحكام الدولة العثمانية وينعم عليه بالبشوية. ثم يقتل بعد ذلك عباس في قصره ببنها، ويتولى الخديوي سعيد ابن محمد علي الحكم. حينما يتولى محمد سعيد حكم مصر في عام 1855 يعود إسماعيل
إلى مصر، فيظهر له عمه محمد سعيد الحنو ويفيده في مأموريات خاصة تعبيرا عن مكانته وتقديرا له. يرسله سعيد إلى نابليون الثالث إمبراطور فرنسا في عام 1855 من أجل دعم توسيع استقلال مصر. مصر شاركت في حرب القرم، وفي مؤتمر الصلح الذي سيعقد في باريس كان يريد أن يطالب نابليون الثالث السلطان العثماني بتوسيع صلاحيات استقلال مصر، ولكن الرجل لم يفعل. نابليون وعد ولم يفي، ثم يزور إسماعيل البابا بيو التاسع ويعود إلى مصر في العهد غرقا في نهر النيل، وبذلك أصبح إسماعيل هو طبقا للقوانين وليا لعهد مصر. وفي يوم 18 يناير عام 1863 يموت الخديوي سعيد، ويصبح إسماعيل حاكما لمصر بمقتضى الفرمان العثماني بمنح حكم مصر لأكبر أبناء الأسرة العلوية سنا، حيث كان إسماعيل هو أكبر أبناء الأسرة العلوية سنا. أصبح إسماعيل باشا هو والي مصر، ويظل إسماعيل واليا على مصر 4 سنوات حتى عام 1867، حيث يصدر فرمانا عثمانيا بتسمية والي مصر خديوي مصر. وفي عام 1873 يصدر فرمانا أن يكون ولي عهد مصر هو أكبر أبناء الخديوي إسماعيل سنا، وبذلك ينتقل الحكم من أكبر أبناء الأسرة العلوية سنا إلى أكبر أبناء إسماعيل سنا، وبذلك يحرم إسماعيل أبناء عمه من تولي الحكم، ويصبح مجرد أمراء في الأسرة المالكة. مع تزايد ضغوط الدول الأوروبية خاصة إنجلترا وفرنسا، يرسلون لإسماعيل في عام 1879 يطلبون منه أن يتنازل عن حكم مصر لابنه محمد توفيق. محمد توفيق هو ابن جارية من جواري إسماعيل، ولكنه أكبر أبناء إسماعيل سنا. إسماعيل يتباطأ في الرد على إنجلترا وفرنسا، ويرسل مندوبا له إلى الباب العالي في اسطنبول ليستطلع رأي السلطان، ولكن السلطان في 26 يونيو 1879 يصدر قراره بعزل إسماعيل وتولية ابنه محمد توفيق. يقوم الصدر بإرسال هذه البرقية إلى إسماعيل في القاهرة. يظل إسماعيل في مصر 3 أيام يجمع ما يشاء لكي يحمله معه في رحلة الخروج من مصر، بعد أن أصبح ابنه محمد توفيق هو خديوي مصر. استطاع إسماعيل أن يجمع كل ما يريد. 1879 يغادر إسماعيل مصر على متن اليخت الملكي المحروسة. أراد إسماعيل أن يذهب إلى الأسيتانة، ولكن السلطان رفض استقباله فيها. اتجه إسماعيل إلى نابولي في إيطاليا وأقام هناك. ومن عجائب القدر، كما خرج إسماعيل معزولا وهو يركب يخت المحروسة، خرج الملك فاروق أيضا على ذات اليخت وإلى ذات البلدة معزولا إليها في عام 1952. يبقى إسماعيل في نابولي فترة 9 سنوات من عام 1879 إلى أن يشاء السلطان العثماني أن يقبل اعتذاره لكي يرحل إلى الأسيتانة فيقيم فيها. يرحل إسماعيل باشا من نابولي إلى اسطنبول ليقيم في قصر أمير جان، وهو قصر يطل على البوسفور، ويبقى في هذا القصر لمدة 7 سنوات أخرى. في خلال هذه السنوات ال7 وبعد إقامته في الأسيتانة بأقل من 2 عام
يموت ابنه محمد توفيق. يموت الخديوي توفيق في يوم 7 يناير 1892. ثم يموت الخديوي إسماعيل متأثرا بالعزل ومرض سرطان الأمعاء ومرض الالتهاب الرئوي الحاد، وتكون الوفاة في يوم 2 مارس 1895. في هذا التوقيت كان حاكم مصر هو الخديوي عباس حلمي الثاني حفيد إسماعيل. تم نقل الخديوي إسماعيل من اسطنبول إلى الإسكندرية، وخرج النعش والجنازة من الحجر الصحي بالإسكندرية إلى محطة القطار، ويتوقف القطار أثناء رحلته إلى القاهرة في دمنهور ثم كفر الزيات ثم طنطا فبنها حتى يصل إلى القاهرة. وفي تلك الأثناء كانت تقام جنازة مهيبة للخديوي إسماعيل بقي لنا منها بعض الصور التي نعرضها عليه. فلما وصل القاهرة تم تشييع الجثمان إلى جوار أمه وشيار هانم في مسجد الرفاع. بقي إسماعيل رغم عزله أغنى رجل في العالم حتى وفاته، ومخصصاته المالية لم تتأثر بعزله كما صدر بذلك الفرمان العثماني. استطاع الخديوي إسماعيل أن يشيد هذا القبر في هذا الموضع.